مهارات الناس متقاربة، وممكن أكون بعرف أعمل شيء وغيري بيعرف يعمله برضو. إنما اللي بيصنع الفرق هو مهارات البيع. مين اللي بيقدر وسط منافسينه يبيع مهاراته صح؟ مهارات البيع مش صعبة ولا معقدة، هما بس شوية ملاحظات تاخد بالك منها وانت بتتصرف كسيلز بيرسون، ومؤكد لو اتبعتهم بحرفية هتكون صاحب مهارة وقادر تبيعها كمان. أول شيء تاخد بالك منه هو إنك تقرأ بعناية مرة واتنين المتطلبات في الوظيفة بالتفصيل، وإيه المشاكل بالظبط اللي عند العميل، عشان كده طلب مساعدة مختص فيها. لأن 90% من الطلبات اللي بيستقبلها العميل بيلاقيهم حاطين الريزيومي بتاعهم زي ما هو بدون ما يحس إن اللي قدامه فهم الوصف المطلوب خالص. عشان كده طالما قريت كويس هتعرف ترد على احتياجه وتبيع مهاراتك بنجاح. نصيحتين صغيرين: لما تقرأ طلب وظيفة عن شيء انت مش عارفه، من فضلك ما تضغطش كليك وتقدم وخلاص. لو لقيت عرض بدون أجر والمقابل إن هو هيديك فيدباك، من فضلك برضو ابعد عنه، لأنهم عملاء من مصادر مش موثوقة. وأنا بقرأ الوظيفة أو بقدم لها لازم يكون عندي إيمان في قدراتي، لأن الفريلانسر بتظهر ثقته بنفسه في كلامه وأفعاله. وعلى قد ما نقدر نتخلص من الشك في إني هقدر ولا لأ، ويا ترى أنا حلو زي فلان ولا لأ. أقف وأقول لنفسي إن أنا كويس في اللي بشتغله، وأكون جاهز إني أثبت ده لغيري. ولازم نتعلم طالما بقينا فريلانسرز إزاي أوصل فكرتي والرسالة اللي عندي بشكل مؤثر ومفهوم للي قدامي. أرجوك ركز وانت بتكتب الحل اللي عندك على إزاي توظف مهاراتك لحل المشكلة اللي بتواجه العميل، وطريقة كلامك بسيطة ومفهومة وكأنك انت اللي هتشتري الحاجة دي. ثق في الحل اللي انت بتقدمه للشخص اللي عنده المشكلة، ولو الحل اللي انت بتقوله مش مقتنع بيه ما تعرضهوش أصلا، لأن هيبان عدم اقتناعك في صوتك والطريقة اللي بتقدم بيها. بعد الرد من العميل ليك، لو لقيت العرض كويس ومناسب ليك اقبله وكمل. لو لقيت ان العرض مش مناسب لخطتك او الاجر قليل جدا، مفيش مشكلة خالص انك تتفاوض مع العميل او تقنعه بالمهارات والمميزات اللي عندك. ولو لسه برضو في اي نقطة غير متفق معاه فيها، من حقك ترفض العرض وتقول لأ بشكل مهذب. وافتكر اننا بنختار العملاء والوظيفة بحكمة، وكذلك علينا تقبل الرفض من العميل. ممكن في البداية تحس انها اهانة شخصية لما حد يقولك لأ، بس اتأكد ان مفيش حد بيبيع بنسبة 100%، ولأن ده بيزنس وعادي جدا اني ارفض عرض مش شايفه كويس ليا، وده مش رفض شخصي ليك. في المواقف اللي زي دي اتصرف بشكل مهذب، وخلي لسه باب التواصل مفتوح، لعل يكون ليا مع العميل ده مشاريع مستقبلية. بجانب انك تتشجع، لان المبيعات لعبة، كل ما رقم عدد المرات اللي اترفضت فيها زاد، كل ما تكون قربت من قبول الناس ليك اكتر. بتكون عرفت السبب ورا كل مرة وبتتعلم منها. ولما نمشي على شوية النقط دي هتزود فرصة قبولي عند العملاء، من أول قرايتي لوصف الوظيفة بعناية إلى الثقة بنفسي وقدراتي، وبعدين أوصل الرسالة والحلول للعميل ببساطة وإقناع. وفي النهاية أرفض العروض الغير متوافقة معايا، وتقبل الرفض اللي ممكن أواجهه من بعض العملاء. ولسه في extra tips ممكن تقراها في الملف بعنوان Extra Tips to Salesperson.